ليلوش الصباح وحنا ندورو، الدراري عياو وحاجه ما عجبتهم. Je comprends madame، mais لازم تفهميني، الحوايج تاع الولاد صعيب باش تلقايهم، وكي تلقايهم ما يعجبوك، وكي يعجبوك ما تعجبكش السومه. راكم تعانيو كيما عليلوش، ما تتقلقوش. ابتداء من 12 ماي كل حاجيات الاطفال رايحين تلقاوها متوفرة عند دو جيمو بالعاشور الجزائر العاصمة. Parking واماكن تسلية لولادكم متوفرة ومجانيه. لمعلومات اكثر اتصلوا ب 055 221 868.